سالو ميزاليف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك اليوم نكملوا الدرس ديالنا. عندنا في الصفحه 18 اكتيفيتي، يعني شفنا في الاول لا ليكتور، دابا نشوفوا لا لونغ. غادي نشوفوا لونغ، عندنا القواعد. دونك الدرس هذا مهم بزاف، حيت كيكون داخل في الامتحان الاول. دونك العنوان في الدرس اللي فات ديال لا ليكتور شنو درنا؟ لي كومبوزون دو لا اون. كنا شفنا المكونات ديال لا اون، لومبلاسمون ديال كل كومبوزونت، يعني البلاصه فين جا لو بوندو، فين جات البلاصه ديال الفوق، شوفال لتحت. دونك هذه اللي في لو فونتر في الميليو، الوسط السونتر. كشفنا لي كومبوزونت وشفنا لومبلاسمون ديالهم. من بعد غادي يقرب شويه الامتحان، انت افونسا معكم باش ملي يقرب الامتحان نبدا نخدم معكم الامتحانات، يعني باش يجي امتحان القسم تعودوا على الطريقه. حيت دابا ما غاديش يعطيوكم نص وعديروا الاسئله، غادي يعطيوكم لا اون، يعني يعطيك ورقه ديال الجورنال اللي غتخرج منها الاسئله، يعطيك طابلو انت غادي تعمروا. وعاد القواعد، يعني انتم متعودين على كيعطيوكم نص كتخرجوا منه لوتور، كتخرجوا منه لا سورس، كتخرجوا منه بيرسوناج. دابا ما يبقاش هذا الشيء، غادي يتبدل، غتولي عندكم لا اون، يعطيك ورقه الاولى ديال الجورنال وغادي يعطيوك عليها اسئله. يعني غادي نحاول انني نتافونسا معكم في الدروس باش نخدم معكم امتحانات، باش تعودوا على كيفاش يتحط لا اون، كيفاش غادي تجاوبوا، الطريقه ديال الجواب. عاد ندوزو لا لونغ القواعد. دونك دابا نشوفوا الدرس ديالنا هو هذا، لا نومينا. دونك باش هنا ما تتغلط لكم سميت، تقولوها بشويه. نوميناليزاسيون ا بارتير دو فيرب، هذا هو العنوان ديالنا. نوميناليزاسيون شنو هي؟ نوميناليزاسيون يعني هنا نشرحها هكا بالدارجه. هي كيكون عندي فيرب ولا جمله فيربال، يعني اون فراز فيربال كنرجعها اون فراز نومينال. يعني كتكون عندي جمله فعليه فيربال فيها فيرب كنرجعها نومينال اسميه، ولا كان عندي فيرب فعل كنرجعو نو، كنرجعو اسم، يعني كنرجع داكشي اسم. هي هذه لا نوميناليزاسيون. اذا انا نخدم معكم الدرس اللي عندنا هنا، نديروا التمارين اللي عندنا هنا في الكتاب، ومني انسالي نعطيكم واحد جوج ديال التمارين خارجين على الكتاب، ابار الكتاب كيتحطوا في الامتحان. ضروري خصني نعطيهم لكم هادوك باش تزيدوا تستافدوا اكثر. اما غير تمارين الكتاب ما عندناش بزاف، ما غاديش يعني ما غاديش تمكن من الدرس مزيان. في الاخر غنعطيكم واحد التمارين مع التصحيح ديالهم، بيان سور نديروا التصحيح. هاد التمارين كيتحطوا في الامتحان. دونك نبداو دابا. كيف ما كنخدم ديما، قبل الاستاذ ما يبدا يخدم معكم الدرس ولا يدخل نيجا الاسئله، حتى كيمهدكم وكيعطيكم واحد الاسئله، يعني كيمهدكم للدرس كتعرف شنو دير. مثلا هاد العباره هذه اللي كتشوفوها بلورانج، لو بوتي جورنال. هاد العباره مثلا يعطيها لكم الاستاذ ويطرح لكم داك السؤال اللي بالحمر، يقول لك دو كيل تيب دو فراز سو كومبوز سو تيتر. يعني هاد لو تيتر، هاد لو بوتي جورنال هذا عنوان. يعني انا اصلا خدمت معكم لا اون وعطيتكم العناوين، عطيتكم بزاف ديال لي تيتر، يعني كعنوان تختاروا سميت الجورنال ديالك ياك. مثلا عندي انا هاد لو بوتي جورنال كعنوان، يقول لك استاذ هاد الكلمه هاد الجمله هادي مناش مكونه. وسؤال اخر دو كيل تيب، يعني شنو نوع هاد لو بوتي جورنال، هاد لا شنو نوعها. دونك واش فيها شي فيرب، يعني هي واش جمله يعني فعليه ولا اسميه. لو بوتي جورنال، دونك لو بوتي جورنال ما عندناش حتى فيرب، اذا هذه اون فراز نومينال. يعني باش تعرفوا انك عنوان الجورنال ديالكم اللي تختاروه راه خصو يكون عباره عن جمله اسميه، يعني واحد ليكسبرسيون عباره وتكون اسميه. مثلا سؤال اخر يقدر يطرح لكم استاذ على هذا لو تيتر هذا النيت لو بوتي جورنال، يقول لك مثلا quelle est la nature des mots qui composent la phrase. هاد لا phrase لو بوتي جورنال داك شنو هي الطبيعه لا ناتور دي مو، هاد الكلمات هادو. دونك انا كنعودكم على هاد الاسئله اللي كيطرح الاستاذ باش تشاركوا في القسم، ماشي تبقاو تسناو حتى يوصل الكتاب والاسئله الكتاب تهضروا. يعني حتى الاسئله اللي يسولكم الاستاذ ويعني الهضره اللي كيقول قبال ويدخلكم تكونوا عارفينها. دونك شنو هي الطبيعه ديال هاد لو بوتي جورنال؟ مناش مكونه. دونك هو الجواب اللي بالخضر مكونه لينا لو. شنو كتعني داك لو؟ ارتيكل ديفيني، ماشي كنقول ان جورنال. شكون هو الجورنال؟ ما نعرف ان جورنال. لو يعني ارتيكل ديفيني ماشي ان ديفيني، ارتيكل ديفيني محدد. لو جورنال بوتي، لو بوتي بوتي شنو هادي؟ نديرو لها الاعراب ديالها لا ناتور ديالها. هي في الاصل بوتي شنو هو الطبيعه ديالها؟ ادجيكتيف زائد جورنال، جورنال اسم. اذا عندي ارتيكل وعندي ادجيكتيف وعندي نو، اذا ما كاينش كاع فيرب. يعني مكونه ليا من الارتيكل، يعني انت نهار اللي غتبغي دير عنوان الجورنال دير بحال هكا، يعني كدير ارتيكل كدير ادجيكتيف تنعس هذاك الجورنال ديالك، ولا دير ارتيكل بلس نو، يعني كتكون هكا سامبل. دونك دابا
نشوفوا السيبور هذه اللي درت لها اطار، يعني هنا عندنا واحد الجمل نقراوهم ونشرحوهم وعاد نجاوبوا على الاسئله. قالك voici quelques titres d'articles de journal، يعني قالك هادو اللي عاطينهم لينا، هادو voici quelques titres، واحد العناوين ديال الجورنال. نشوفوا الاولى، قالك création du festival du film africain. دونك création du festival، كرياو واحد الفيستيفال ديال الفيلم افريكان. دوزيام تحت منا شنو كاين؟ signature d'un traité de paix historique. المهم اللي مسطرين ركزوا غير على هذوك اللي مسطرين عليهم. ثالثه tournage d'un grand film à Paris. رابعه fondation du journal Le Monde. دونك هنايا شنو عندنا هنايا؟ هاد اللي مسطرين عليهم. دوزو دابا الاسئله باش من خلالهم نفهموا شنو المطلوب منا. دونك هذا اللي اثرت عليه، هذا هو السؤال. قالك ساجيتيل دو فراز فيربال، يعني هاد لي فراز هادو اللي هنا قالك واش هما دي فيرب واش جمل فعليه، و دو فراز نومينال، يعني شنو الجواب ديالنا. دونك هادو دي فراز نومينال. علاش؟ حيت شوفوا هادوك اللي مسطرين عليهم كرياسيون ماشي فيرب، هذا سيناتور، هادو كلهم دي نون اسماء. اذا هنايا كيتكلم لينا على دي فراز نومينال، جمل اسميه. ما عندي فهاديك كرياسيون دو فيستيفال دو فيلم افريكان، ما عندي حتى فيرب هنايا. اذا هادو كلهم عناوين ديال جورنال، والعنوان كيكون على شكل جمله اسميه، يعني ما كتكونش جمله فعليه. دونك الجواب ديالنا هو دونك هادو دي فراز nominal. نشوفوا دابا السؤال الثاني. قالك جو trouve la base verbale sur laquelle on a construit chacun des noms soulignés. قالك هادوك الاسماء soulignés création signature tournage fondation. قالك جو trouve نقلب على لا باز فيربال ديالهم، يعني الاسم هي création. اذا منين جايه لنا هاد création انا فيرب، يعني نعطيو الفيرب ديال هاد الاسم création. شنو هو الفيرب ديالها؟ هو créer. signature هو signer كيسني. tournage tourner. fondation بحال هكا. دونك لا ريبونس créer signer tourner fonder، دوك الاسماء هذوما الافعال ديالهم. دونك شوفوا دابا جو روتيان نشرحوها باش نشوفوا الاسئله اللي لتحت. قال لك هنا جو روتيان لا نوميناليزاسيون، يعني هاد الطريقه هكا الاسماء consiste à transformer en nom، يعني تتركز على نحولوا en nom un verbe. كنحولوا ان اون نو، كنحولوا اون نو، يعني الا كان عندي ان فيرب كنرجعوه اسم، كان عندي ادجكتيف كنرجعوه نو، كان عندي ادفيرب كنرجعوه نو ايتترا. يعني عندي فعل كنرجعوه اسم، اي حاجه كترجع لي اسم اذا سميت الدرس لا نوميناليزاسيون. قالك سيت ترانسفورماسيون بيرمي دو، كتمكننا هاد التحويل هذا فورنير اون غروند كونتيتي دانفورماسيون اون بو دو مو، يعني كتحاول تعطينا بزاف المعلومات ولكن في كلمات شويه. ماشي كندير جمله فعليه هكا كندير الفيرب وخص بزاف الحاجات والسوجي والفيرب دونك لا درت جمله اسميه كتعطيني المعلومه ومعلومه فيها شويه الكلمات. mettre l'accent sur l'essentiel du message، وكتحطنا نيشان على المهم في داك الميساج بغا يوصل. la phrase nominale est une phrase construite sans verbe. قالك الجمله الاسميه هي جمله تكونات بدون verbe. La phrase nominale que l'on retrouve souvent dans les titres de presse كنلقاوها ديما في العناوين ديال الصحافه provoque un effet de raccourci، يعني كتختزل ليا كتختصر ليا. مثلا انا ندير جمله ونعطي واحد العنوان هكا مثير وهادي وندير فيه فيرب كيولي عنوان طويل. انا باش ندير عنوان ويجي زوين وفي الديكور يبان صغير كنرجعو على شكل اسم كيعطيني نفس المعلومه وفي نفس الوقت الكلمات عشوائيه. دونك دابا نشوفوا الاسئله. Donc là, la première question, je trouve les noms qui viennent des verbes suivants. عطاونا des verbes قالك نلقاو الاسماء ديالهم. هاد لي verbes اللي مكتوبين en gras: accepter, acheter, comparer, agresser, changer. هادو افعال قالك نرجعوهم على شكل اسماء، رجعوهم des noms. اذا accepter وين وافق شنو هو الاسم ديالو؟ هو l'acceptation. acceptation. acheter هو اشترى، يعني الاسم هو الشراء. شنو يولي بالفرنسي؟ لاشا، هو لاشا. كومباري قارنة، المقارنة كومباريزون. اغريسي اعتدى، اغريسيون اعتداء. شونجي يعني بدل شي حاجة، شنو هو الاسم؟ لو شونجمون.
يعني هكا كيعطيكم امتحان افعال ترجم اسماء، يعطيك اسماء رجم افعال، وعاد كيفاش. دابا المشكله ماشي هكا، المشكل هو في التمرين الثاني خصكم تعودوا على كيفاش تحولوا جمله كامله من جمله فعليه لجمله اسميه، يعني راه ما كيكونش شونجمون ديال الفيرب وحتى حاجات اخرين. حنا غنشوفوا ليكزامبل. دونك لا كيسيون 2، السؤال الثاني قال لك جو نوميناليز لي فراز فيربال سويفون. جو نوميناليز يعني نرجعهم دي نو، هاد لي فراز فيربال، هاد الجمل الفيربال الفعليه. اذا عطاونا جمل ا بي سي دي، عندكم مازال عندكم انا نديرها في جهه اخرى، رجعوهم اسماء. ا قال لك لو بري دو ليسونس اوغمونت. عندي هاد الكلمه، هاد الجمله فعليه رجعها جمله اسميه، يعني هاد لي فراز نبدلها. لو بري يعني الثمن ديال ليسونس طلع اوغمونت. انا باش نرجعها اسميه شنو ندير؟ فين هو الفيرب؟ نمشي نقلب على الفيرب في الجمله. هو اوغمونت يعني صعد، طلع يعني زاد غلا. اوغمونتي، هاد اوغمونت نشدها ونرجعها اسم. هاد اوغمونتي الا بغيت نرجعها اسم شنو كتولي؟ غتولي اوغمونطاسيون. وياك هو بغى يقول لك ليسانس طلع، هادشي اللي هو المقصود في الجمله. اذا غنقول l'augmentation de l'essence. Deuxième phrase B. Un nouveau centre commercial ouvre. قال لك سونتر كوميرسيال جديد اوفر تحل. اذا فين هو الفيرب؟ نمشي نقلب ديما على الفيرب هو اوفر. ايوا هاد اوفر غنرجعو اسم. اوفر فتح الافتتاح، يعني اوفر شنو يولي الاسم؟ هو لوفيرتور، افتتاح ديال ديال السونتر. اذا غنقول لوفيرتور دان سونتر كوميرسيال ولا l'ouverture d'un nouveau centre commercial. L'ouverture d'un nouveau centre commercial. Donc شفنا A B، دابا نشوفوا لكم على C و D. C. Un grand barrage sera construit، واحد البراج غادي يتكونستروي، غادي يتبنى يتنشأ dans le nord du pays. اذا نمشي نقلب على الفيرب كالعاده. قالك واحد البراج غادي تكونستروي يعني غادي تنشأ في لو نور دو باي، يعني انشاء ديال براج. صافي هادشي اللي غيكون. نمشي نقلب على الفيرب، بدينا نحيد انا الفيتور ونحيد سوغا. البراج سوغا كونستروي غادي تنشأ. دونك انا في المعلومه هي انشاء براج. صافي اللي عندي راه يعني من جمله فعليه الاسميه كتقلصوا حتى الكلمات. دي l'écrivain Umberto Eco est mort. دونك هنايا عندنا فين هو الفيرب مور. اذا شنو ندير؟ مات، ندير الموت، يعني لا مور دو l'écrivain Umberto Eco. دونك لا مور دو l'écrivain Umberto Eco. هنا دابا سالينا التمارين اللي كاين في الكتاب ونزيدو تمارين اخرين بهاد الطريقه اللي كيكونوا في الامتحان. تركزوا في التمارين مزيان اللي كيكونوا في الامتحان. كيعطيوكم طابلو بحال هكا. هادو عندنا بزاف ديال التمارين، قلت لكم راه يكونوا جوج ولا ثلاثه ديال الطرق مختلفه في هذا الدرس. مثلا عندنا فيرب وعندنا نو. كيعطيونا نشوفوا الجهه ديال الفيرب. عطيتكم دي فيرب ريسبكتي، سوفرير، ادوبتي، ياك. لو نو عطيتكم لو ريفو، ديسباريسيون، لا ديسباريسيون. يعني دابا شنو الجهه ديال لي فيرب فيها ريسبكتي نعطيو لو نو ديالو، الجهه ديال لو نو فيها اسم نرجعوه فيرب. نبداو دابا بريسبكتي. ريسبكتي واحترام. شنو هو لو نون ديالو؟ الاسم ديالو الاحترام. يعني شنو يولي؟ لو ريسبي، الاحترام، لو ريسبي. دابا شوفوا الجهه الثانيه، يعطيكم نو اسم انت ترجع يعني مشتقه منه تاخذ ترجع فيرب. يعني عندنا لو ريفي الرفض. اذا ان فيرب رفض يعني شنو هو؟ ريفوزي. عاوتاني جيت لي فيرب شنو عندنا؟ سوفرير يعني تألم. لو نون ديالها هو الالم، يعني شنو؟ لا سوفرونس. سوفرير كيعاني، كيتألم، كيعاني. لا سوفرونس يعني المعاناة. هنا عندي فيرب ادوبتي. شنو كيولي ليا؟ الفعل ادوبتي الاسم كيولي يعني تبنى، التبني، لادوبسيون. الاسم هو لادوبسيون. ديسباريسيون يعني الاختفاء. الفيرب هو disparaître، اختفى. دونك disparition الفيرب هو disparaître.
دونك غنشوفوا عاوتاني التمرين الكماله ديال هذا الطابلو هذا. هما كاينين ماشي غير جوج تمارين، حيت قلت لكم نعطيكم جوج تمارين في الاخر. هما في صراحه في هذا الدرس هذا ديال نوميناليزاسيون كاينين بزاف ديال التمارين ممكن يحطهم، يعني كل تمرين متنوعين. دونك نكملوا هذا الطابلو هذا، والتمرين الثالث واللي غادي يبقى غادي نخدموا لكم في فيديو اخر باش ما نزيدش نطول عليكم بزاف. تمارين يعني كل مره ندير لكم نجمع جوج دروس ثلاثه ونعطيكم فيهم تمارين، جوج دروس ثلاثه ديال القواعد تمارين، ونتافونسا عاد نخدم معكم الامتحانات. دونك هنا الكماله ديال عندنا ايتيليزي هذا فيرب. شنو هو لو نون ديالو؟ شنو يولي؟ تولي لوتيليزاسيون، الاستعمال، استعمل الاستعمال. دونسي كيولي لا دونس، الاسم هو لا دونس. جوي يعني لعب. شنو هو الاسم ديالو؟ راه باينه، لو جو لعب. هنا دابا عندنا لو نون، عندنا الاسماء. لو شوا الاختيار، ان الفيرب شنو هو؟ شوازير. لا فيت، لا فيت هي الحفله، الفيرب هو احتفل، فيتي. دونك هكا نكونوا سالينا التمرين الاول، يبقى لنا التمارين الاخرى.